السلام عليكم الاخوات. Bon، غادي نبدا هذا الموديل. طلبت لي واحد السيدة بغيت نبدا معكم، نبدا قدامكم ان شاء الله. ما غنديرش بنفس، يمكن نفس العرض، ما كنظنش غندير نفس العرض. المهم غنحاول ندير نفس الموديل. نقدر ندير وحده جوج نقدر، بصح ما نقدرش ندير هذا العرض كامل. هذا هو الموديل اللي غادي نديرو ان شاء الله. هنا غنبدا. Bon، ال V قطعتها، صوبتها، قديتها. الالوان غنخدم بهم، نخدم بهذا ال gris، تقريبا نقول اللون ديال الثوب الذهبي هو اللي كاين هنايا. Bon، هاد ال gris الارضية ولا غنبدا بها، وهاد الذهبي غنحاول نخدم بال dégradé ديالو هو هذا. شو هذا هو الالوان اللي غنخدم بها، يعني غنخدم بالارضيه وجوج الالوان. هادشي باش غنبدا ان شاء الله. Bon، البديه هانتوما باش كنبدا. انا هابطة بعوينه وحده، غنهز العوينة نرجع هنا عاوتاني، غنزيد هنا عوينه، نهز العوينة الثانية هادي، هنا غنزيد الثالثة. هنا فين غنهز عقيقة ان شاء الله. هانتوما غنهز عوينه، نزيد عوينه وغادي نركب عقيقة. ديك نخدم بالارضيه ديال اللون ديال الثوب هو هذا ال gris. هانتوما شوفوا، شفتوا اللون ديال الثوب، كنقز عوينه وكنخدم بحال هكذا. ديما نخليو l'espace، تكونوا تخدموا بماتسونو خليو l'espace. هانتوما كتخدموا هاد العوينات، كتزيدو نتوما الطريقة كتزيدو في العوينات حتى كنديرو العدد اللي بغينا. بحال هكذا. هاد العقيق لما تصونو عندي مقاد، يعني ما عنديش فيه مشكل في الخدمة. شفتوا ما عنديش فيه مشكل. هانتوما كنطلع وكنزيد en même temps كندير العقيق بجوج دقه واحدة. هنا هانتوما هاد سميتو ملي كتكوني طالعه بالعقيق كطلعي بوحده جوج، ما كطلعيش بسميتو وحده ثلاثة بحال الراندا. شفتوا كنبقى غادا طالعه حتى كندير العدد اللي بغيت. هما كنخدم الزيادة طالعه وكنخدم الزيادة. شفتوا كنزيد عوينه en même temps كندير عقيق، باقي ما ندخلش شي لون اخر باقي. شو انا طالعه وكنزيد وكندير العقيق. دابا كنلعبها في لون واحد، باقي مازال ما غندخلش اللون الاخر، تنبغي ندخلو باش تشوفوني انا معاكم. ملي تكونوا تخدموا في العقيق، حاولوا ما امكن تطلعوا يدكم شويه باش يلا طيحوا معاه مقاد. شفتوا؟ كل دقيقة كنضرب بيناتهم جوج عوينات و même temps طالعه وكنزيد عوينات. شفتوا؟ طالعه وكنزيد. هانتوما كنزيد عوينه وكنهز عقيقة. انا باقا كنلعب دابا في الارضية ديال الثوب. هانتوما ما ترخفوش يديكم وما تزيروش باش فهمتوا. باش العقيق ما يتزاحمش وما يعطيكش واحد ال volume خايب. يبغي يطلع بلون واحد بحال هكا يطلع به، داكشي كيبقى اختياري. شو باش ديروا الزواقات راه نوريكم كيفاش ديروا الزواقات. الموديل خدمت فيهم بزاف، انا واحد ال commande ديال الجزائر خدمت فيه عجب، درت فيه بزاف الديكورات بزاف الموديلات كانوا كيحماقوا عليه. هانتوما شفتوا؟ كنبقى طالعه وكنزيد باش نوضح لكم مزيان. هانتوما شوفوا هنا، لاحظتوه في البداية انا طالعه، شو انا طالعه ولكن باقي مازال ما درتش هاد التويشيه هادي، يعني مازال غنزيد نخدم عاد باش ندير باش ندخل هاد جوج عقيقات، وغنبقى غدا وكنميل بالعقيق. المهم ملي بغيت نخدم هادو غندير معكم فيديو. شفتوا كي دايرة هاد الموديل؟ هانتوما شوفوا ال finition كي دايرة ديال ال col. هانتوما شوفوا ال col كيفاش داير finition. شوف كنخلي نفس الطريقة اللي كندير بها الاخرى. هانتوما شفتوا، شوف نوريكم هاد ال style ديال الخدمة اللي درتها حتى هي، غنشرحها لكم حتى كتجي زوينة. شوفوا الخدمة كي دايرة. هذا هو الموديل اللي غندير معكم. شوف كيف جا رائع. المهم هنا كنبقى نخدم بجوج الالوان ثلاثة، المهم على حسب. نقدر نزيد ندخل شي لون اخر ماشي مشكل عندي، غندخل شي لون اخر، نقدر ندخل هذا حتى هو، ممكن ندخلو هذا حتى هو. شفتوا هذا خديته من البال، لقيتو في واحد البياسه وخديته من البال. هذا نوريكم عندي ستيلات اخرين عندي من البال نيت. هذا هانتوما شوفوا هاد ال style باش تعرفوا كيفاش كان هو. هذا خديته من البال تاعو، تبارك الله شحال فيه، شوف شحال. هذا original كي داير رائع، تا هو من البال. كاين شي البينات رائعين، ولكن غنحاول نلعبنا بالارضيه باش ندخل شنو غامق. غندخل ليها هذا في ال gris، هذا غيجي زوين تا هو في ال gris، غندخلو ليها. المهم كيبقى داكشي اختيارات، فهمتوا؟ ملي غنبدا عيني مزيانه ديك الساعة غنشوف اش غندير ان شاء الله. دابا شرحت لكم كيفاش باش تفهموا الطريقة كيفاش البديه. شو ها هي، هذه هي البديه. دابا الموديل اللي غندير ان شاء الله، كنتمنى ينال اعجابكم. نقدر ندخل فيه تقريبا بزاف les couleurs، بزاف l'orange vert، بزاف les couleurs، بزاف بزاف. يمكن حلاوته في les couleurs، نقدر ندخل تا هو فيه les couleurs. المهم انا كنخدم en même temps كنفكر. كنتمنى تنال اعجابكم. المهم انا غنخدم، ملي نوصل هنا راه غادي.